Salut tout le monde, aujourd'hui on a un nouveau jeu. شو حفظت اهل الفيلاج، جيناكم اليوم محتوى جديد. في الاساس هو عبارة عن لعبه تعتمد على التحري. المبدا تاع اللعبة، ينوض في الليل الخائن، يختار شخص ليصبح في النهار هو المتحري اللي خلاه يحدد شكون هو الخائن اللي حط عنده الورقة. اذا عرفها شكون يربح المتحري، اذا ما عرفهاش شكون يربح الخائن، وتستمر الجولات ويصغر الفيلاج. استمتعوا بالمشاهدة، ارقدوا. كل زيد ديك الطابله شوية باه تمشى à l'aise. نبي ينسى بلي رانا. علاه ما تهضرش كيف كنت ولا؟ المتهم ولا المعني بالامر ينوض لي. حدد لي واحد نخلوه صباح يكون هو المتحرك. التحديد تاعك غادي يعتمد على بعض الاشياء. اللي يقف الصباح ما يلقاكش. Confirmé؟ صح. رقد. ينوض الفيلاج. نبيل رسلوا لك كبريه، قالوا لك غادي تخدم متحرك، اخدم. شدني نهضر. تفضل، اليك الكلمة. شو اسلام؟ لين نستمتع. نوض صبت روحي متحري. علاش؟ Parce que هضرت في الليل، تهضر في الليل تلصق فيك شغل الفت الانتباه. شو انا مليكة قال لي بلي غادي نحطها عندك، اي حاله من الحالات غادي نحطها عندك، هي غادي نتوسوس là pour le moment غادي يهضر هو الاول. Bon، السلام عليكم l'équipe، j'espère que راكم غا لاباس الحمد لله. نبيل خصك نعاونك، انت قلت بلي سمعوا هضره، اللي سمعوا الهضرة انا ما قادش نسمع الهضرة تاعك، راني بعيد عليك. سما اللي سمعوا الهضرة راهم غير من جهتك، قادر هما يكونوا يحطوها عندك. وتاع خطره اللي فاتت انا كي قلت تت analyser غاية وقادر نحطها عندك، هذيك صرات قبل ماساج دروك، سما دروك بداية جديدة كلشي جديد. شوف شكون يزيد يهضر؟ نبيل؟ ايزي. ايزي تفضل ايزي. نبي السلام عليكم. شوف يا نبي، شوف في عيني، ماشي انا. سواء مالك لعب بكلتا الاحتمالين، قادر نيشان هو حط عندك، قادر هذا intelligent بغى يلعب هاد ال hypothèse باه انت توسوس الملك. Est-ce que انايا imposteur نعطيك données كيما هاك؟ Impossible. غادي نسهلها لك. Pour l'instant l'analyse تاعي تقول بلي ماشي مالك ماشي انا، عندك ثلاثة تشلاك بيناتهم، عندك امين واديبو سيف الدين. احتمال كبير، احتمال كبير اديبو ولا امين. خاص سيف الدين تبان لي بلي لو كان طاحت فيه imposteur يعاود يقيس عندي، سيف الدين يبغي يخلف، ما على باليش ونزيد نسمع. كاين deuxième débat. شكون يزيد يهضر؟ نبيل؟ شوف شو الشيخ نبيل، impossible انا ما راح نحطهاش عندك انت، انا عارف علاه. ومشي intelligent هذا اللي حاطها عند نبيل كي سمع ال son intelligent. على بالك شنو شي كي نوض بوزي كان نبيل هدر فما كان قادر يحطها عند واحد اخر، خلي ذاك الواحد اخر يحصلها في نبيل. شدوني كي دايرة سما هذه قادر نلعب عليها، نلعب عليها. انت اسلام انت شوف مع هذوك زوج، انا ما نعرفهمش. هو قال لك هذوك زوج، قال لك زعما ماشي احنا، انا نزيد ندخل لك انا ماشي انا، حسب انا ثلاثة، انا ما على باليش، ما نعرفهمش وما نعرف روحي، ماشي انا. ما نحطهاش عندك. ما نحطهاش عندك نبيل. علاه؟ ما نحطهاش عندك انا، ما علاه نحطها عندك. انا كي نوصل فما اللي تبين لي اللي نحطها، المهم ما نحطهاش عندك انت، راني عارف انا علاه. نحطها عند سيف الدين. ما كنت ما بينتلكش تحطها عندي. لا لا ما نوضش انا كاع. النور اللي بينت لي. لا كي نوض قلت لك كي نوض انا كي تجي فيا imposteur نوض، فما نحطها عند واحد، ما نحطهاش عندك انت، راني عارف انا على نقول لك ما نحطهاش عندك انت. سما انا نقول خاصك لما نحطها عند سيف الدين، انا كون جات عندي الاخر نحطها عند سيف الدين، نقول اعطيها سيف الدين، نزيد نخلي سيف الدين يشوف. صحيح سما هذه données نلعب لك عليها. كاين معلومة انا على بالي شو imposteur. يا نعطيه معلومة واحدة اخرى. هاك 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 اسمع معلومة. معلومة تاعي انا وانا ما على باليش. OK، شوف، مالك قلع، انا غادي نقلعه 0% يكون مالك. تقلع 100% ماشي 0%. زعما 0% احتمال يكون مالك، ماشي 100%. نقولوا نقلع. علاش نقلع مالك؟ مالك وكان لعب بهذيك تاع زعما يحطها عندك نبيل، تاشي يقول لك في ال débat تاعه، يقول لك باللي انا حطوها عندك باش تحصلها فيا. هذه قالها اسلام، ما قالهاش مالك. مالك même pas ما استعملهاش هذه. تمنى مالك نقلع. نروح نشك شوية في اسلام اللي هضر على هذه وقال لك نحطوا مالك شغل 50 50. Normalement ينوض يكليني مالك direct. على حسب انا مالك بالي clean، انا نوض نكلينيه direct، ما نوضش نقول حطها 50 50. اسلام زاد قلع سيف الدين. سيف الدين impossible تقلع، ما تنجمش تقلع سيف الدين. سيف الدين ينجم يحطها عندك. هذه اخطاء اللي دايرهم اسلام. امين بودور في هضرته مين ناض قال لك بلي انا نجم نحطها عند اي واحد، ما نحطهاش عند غير انت. هذه كاع ما كاينش منها، ما ينجمش ينوض يقولها. ينوض يقول لك بلي انا نجم نحطها عند فلان فلان فلان، ها علاه، بصح غير هاكا نجم نحطها عند اي واحد، هي غير مشي انت، غير انت اللي لق. هذه كاع ما كايناش منها. ايوا، هذه كاع ما كايناش منها. من بعد اش قال؟ مين شافها بلي bizarre قال لك نحطها عند سيف الدين. تما احتمال يكون ما بين امين واسلام، احتمال كبير. سيف الدين نسمع على حسب الهضرة تاع سيف الدين، لا كان هو ولا لا. انا مشي ما حطيتهاش عندك، نجم نحطها عندك easy، نحطها عند اي واحد easy، بصح هذه خطره ما حطيتهاش عندك. انا نبيل ها easy. قلت لك نحطها easy زعما ساهل. مصطلح. مصطلح easy، c'est bon. سيف الدين، اجبد ما عندك، اجبد ما عندك، عصر ذاك المخ. شوف شوف نبيل، شوف، احتمال كبير غادي تربح انت في des parties. نقول لك علاش. الحاجة الاولى، ماشي انا اللي حطيتها عندك نبيل، كونك هاني من جهتي، زعما هذه هي اللي نقدر نكليني روحي بها، فما تبقى كله analyse. كي بانت لك على اديبو؟ قعد لي 50 50. لا، اديبو clean. ما صافيتهاش. خليه بعد اديبو. اديبو clean، اديبو قاعد يهضر لك في les détails. انا pour moi اديبو راه اسفي، مالك راه اسفي. تسويسي انا راه بين امين واسلم. امين بودور، انا ماشي انا اضرب عند بودور. قال لك انا راني عارف، انا انت كي قاعد زيرتها قاعد تقول لها علاه ما تحطهاش عندي، قال لك لا ما نحطهاش عندك، نحطها عند تيفو. عندهم كاع. À part هو شو كان يقول كي نوض تبان لي قال واه كيما ادي بوشا جاوب، ها كيما ادي بوشا قال لك هو easy نحطها عندك، زعما easy، زعما كاين احتمال. بصح بودو شو قاعد يقول لك؟ لا ما نحطهاش عندك. المهم لا ما نحطهاش عندك. كاش. Easy دار اخطاء. جملة. دار اخطاء بالجمله، بصح تاع احتمال easy ينوض يحطها عندك، انا تبان لي easy يبغي يتحدى، يبغي يتحدى، زعما يبغي يدير لنا لقطة جديده. مع اللي راه يشوف الكاميرا كش اسلام تعجبه هذو اللقطات، يبغي يتحدى. شا يقول؟ يقول ارجع ونزيدك حاجه. Easy الخطا الصغير اللي داره، قال لك قادر يلعب لي لعبه تاع l'intelligence. سي محمد، هذه باينة باللي واحد راه مخمم باه يحصل مالك، حطها عندك باه يحصل مالك. C'est pas logique، تبان لي c'est pas logique. انا بغا بروفوكيت مالك في الاولى باش نشوف la panique. يسمى لا انا كان à l'aise. كان آل انا سما لا انا دروك رانا في الاحتمالات كيف كيف تاع ما بين بودور واسلام. انا غادي نحطها عند بودور. بودور هو اللي ما قنعش بزاف. انا pour moi بودور، وما بودور ما اناليزاش easy ومالك. Malgré اسلام قال لك، قال لي اديبو. زعما انا كنت جيت بلاصة بودور كنت نطبخ اسلام. انا pour moi حط عند بودور وما تخافش. شو المشكله؟ C'est que راه عندي زوج، واحد 50 50. هادو زوج اللي هما اسلام وامين. امين علاش؟ امين كي قاعد تنزير فيه قاعد يقول لي نحطها عندهم كاع à part. كاش منها هذه كاع، كيما تحطها عندهم كاع كيما تحطها عندي انا، تسمى انت قلعتني كاع parce que mais راهي عندي انا وراني نزير فيك. صح، ادي بوهدر à l'aise. اسلام كي شغل كيما عطيتها لها الزوجه، قاعد يدير لي ديك تاع المخ تاع باه يخدمني، شوف لي في عينيا، شوف لي في عينيا، هذيك تاع شوف اروح نخدمك، شوف لي في عينيا. هذيك سما راهي عندي ما بين اسلام وامين. بصح شايا سيف الدين شوية قنعني، غادي نحطها عند امين. امين شاكت ها. الباب. الشعر. مثله. Logique. Bon صاحبي، تحية لك صاحبي، اسف. معاكم نبيل خرج يبكي. اديبو هو الخائن. اي اي. هو اللي خرمتهم. نروحوا للجوله الثانيه، يرقد الفيلاج. ينوض المتهم ولا الخائن ولا سمو كيما تبغوا، اعطيني ضحية تولي متحري في الصباح. باينة بلي كي تخيرها عارف كيش تخيرها. ارقد، ينوض الفيلاج. قال لك خاصنا متحري شبه الكونو. تفضل جيري les débats تاعك، النقاشات تاعك. صدقوني كنت نقارع عليها بلي غادي يحطوها عندي. علاش في ميسك؟ parce que هذا راه باغي يتحداني، هذا من الاولى هدرت غاية بغا يتحدى. OK شوف غادي نبدا بك تا انا، خصني نعرف حاجة واحدة. علاش مين كنا راقدين مين نوض ال imposteur يحطها، علاش هدرت؟ Est-ce que هدرت باش تبين بلي انا خاطيني، ولا هدرت غير هاك، ولا ما عنديش كاع علاه تهدر؟ هاي فهمني شو. صدقني نحلفو الجو تحليف، صدقني نبيل كي دار نوضو بعدا قال كلمة نوض، عبالك انا درتها درتو يق مزية ما شفت شكون. انا هذا ما نقنعك، ما نعطيكش خاصك، جاوبتك بهذه. كي قال نوضو بعدا قال نوض imposteur، عبالك كي قلت هذيك نوضو انا يق، وغادي من بعد تشوفها في الكاميرا درت لقطة تاع كيما هكا، حليت كاع عيني نوض فم عاود حطيت قلت يق. تاع شكون اللي يستاهل والله؟ لا ما كاينش، انا ما شفتش صدقني، ما شفتش شكون. لا ما شفتش، ما ناطش. لا ما ناطش. حسيت هكا انت ما بتحس انا الاحساس ما شفتش. لا صدقني ما على باليش. صح خصني اسلام ثبت لي بلي مشي انت، تغدرنيش اسلام. هذه استهاء، هذه ماشي هذه اهانه في حقي. تتني نهضر زوج تما واه باغي مالك اناليزيني، ما خاصكش تدي فايده مني. لا خصني انا شنو نهضر زوج باين امين clean، حط يدي هكا على النار ما امين بال réaction العفوية. خليني نهضر بال réaction العفوية تاعه ماشي امين. انا زعما شو راني حافظ غنى تاع سولكين، غني لك شنو اديب، راني حاس حبالك سيف الدين، حسيت وبالك مالي طالع خاص ماشي امين. انا تحطها عندي بيك بوق قالت نوت شاور ماشي انا، ما عجبتنيش. راني موجدها لك، قالت نقول لي عطيني زوج طاح قلع له عطيني زوج. ها ما نسمع ماليك، نسمع cousin تاعك، بين نسمع سيفو صح خليتها لي، بين نسمع هذا عطيني نهضر ثبت لي. نعطيك سؤال تجاوب ركز. نبيل عطاك الزوج نبيل علاش ما رياجيش كيما رياجيش؟ Parce que ما عاودنيش لا راني نعاون فيك، راني مكليني لك امين. لا قلت لي غادي تنوض تا ورقتك كيش نقد نوجدها لو كان ما صاريش من قبل. طاني نبيل زوج ما عجبتنيش، قلت تعاود نقشط مولاها، تعاودت زوج ولا ثالث كيف كيف زعما تبيكي فيا ماشي انا. Plutôt انا ماشي زوج، انا ماشي تيديك الزوج، ماشي انا الزوج اللي تيديك. صح اسمعني نبيل هو الزوج اللي طاح. اسمعني كون انك في حاله وين ترفد الورقة وتشاور، اسمعني اللي باين عاونك. انا على بالي شكون. انا احتمال كبير سايني لاقفه في راسي psychique ما تلاقى في والو. اسمعني capable يكون سيف الدين، خاش انت ربحت قبل ونتشاور عند هاد العقلية. ماليك ما على باليش، بغيت نسمع ماليك انا هاي يضحك ويدير لي في هاد les tics ماشي شابين sinon هكا جديد. هكا جديد في الفيلم، هكا جديد ماشي انايا. صاي قلت لي ما تغدرنيش، ماشي انا وماشي امين. ها هما زوج clés je passe. Bon السلام عليكم. ايزي انا نضحك نبكي نضحك الله يسهل، هذه ما كان ما دخلك parce que هذه دخلت في الشخصية تاعي. صاي انا هاكا مبتسم، قال لك من يبتسم في وجه اخيه صدق. هذه حاجة الاولى كاع. اديبو انت عندك زوج منافسين باينين، كاين امين وكاين ايزي. باش تقول لي نقول لك سيفو علاه ما دارهاش. سيفو ما يبغيش، راه كاين واحد joueur، نقولوا انت joueur هنا في وسطنا كاع، سيفو ما يحطهاش عندك خاطر يسحقك باش تلعب معاه. تسمى كاين زوج ضعفاء راهم هنا، كاين امين وكاين اسلام، هادو زوج ضعفاء اللي راهم عندي. صرنا خليفة تاع مصطفى، c'est bon كمل. عجبتني. اي راه كاين زوج مصطفى ما ضعفاء. تسجي. دروك ايزي accusé بلا les arguments هذه كاع ما نهضروش عليها. بالدور بودور امين. كيما جا. صحيح ما كاينش مشكل، تضحك بزاف انت vicieux قلتها لك، وما رانيش حاط الشك فيك، انا الشك راه عند ايزي بزاف. انت في بالي واحد 40% وايزي واحد 60%، je pense اسف. مش عارف انا اليوم راني موسوسه بودور parce que ماشي لاهي معانا، ما راش يعطينا l'énergie تاعه. سما انا كي توسوس له واحد كيما تشوفهاش في l'énergie تتوسوس له، اش تلعب كيما هاك. واحد ما يكونش concentré يغلط بزاف، ولا imposteur يغلط بزاف، يسمى لهنايا ما تجيش تعرف. انا pour moi هذا هو l'analyse تاعي. اش même دروك راني متوسوس البودور. علاش؟ مالك قنعني، بانت لي بهذاك الايجو مالك قنعني. عباك في الاولى قعدت نقول مالك هو اللي راه دايرها، parce que شفت بودور شو قاعد يقول، ما قعدش لاهي بيك. لا لا لا، قال لك صاي، قال لك انا حطيتها عندك، هيا دبر. ايوا اسلام قاعد يقول كي عطيتني انا الزوج، شو هذه حاجة تكلينيه. نقول لك كان يقارع به analyser، كان يشوف باللي كان باغي يشوف يسمع مالك يسمعني انا، بصح est-ce que ركز عليها، est-ce que ركز عليها. اش هي نيشان راهي ما بين بودور واسلام. مالك راه مقنعني انا، راني اسفي راك باغي دير فيها confiance. انا كنت متوسوس اسلام في البداية. علاش؟ اسلام يحط عندي وعندك، بصح كون قارن انا ال débat تاع اسلام وبودور، بودور هو اللي ما دارش débat، ومن بعد قاعد يقول لك لا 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 ça y est ça y est هكذا، هيا ça y est ما نهدرش، لا انني على بالي. لا، بودور يبغي يكون جا اسفي، بودور يبغي يفهم، يبغي يفيق. بودور ما لعبهاش يفيق، ما عطاك احتمالات، ما عطاك والو. علاه راني مرجح ما بين اسلام بودور بودور. وانت دروك الاخر تاعك l'analyse تاعك، عشان مالك راه باين لي بلي اسفي. Bon لو كان نديرو analyse كيما هكا، شوف عندي امين بودور عقله بالك ما راش، راه شوية منيرفي تما ما عاونيش. عندي اسلام ما عاونيش، اسلام غلطه parce que تيته يهضر هو زوج وكلش normalement. قال لا كان ما راش باغيني زعما ما راش باغيني نخرج، قال معليش يهضر عادي جدا، انا يعطوني نهضر الاول نهضر عادي جدا، هو ما عاونيش. تما ننجم par exemple نحطها عنده parce que ما عاونيش. عندي مالك هضر à l'aise في الهضرة تاعه، حسيته هضر à l'aise، كاو يكون هو حطها عندي. Impossible نتغاضى على امين واسلام ونحطها عند مالك وسيف الدين كذلك، impossible نتغاضى على هذو زوج. يعني لا كان واحد ما بيناتهم هو ال imposteur ربح، parce que impossible غادي نحطها عند هذوج automatiquement. نتوما زوج كاع ما تكونوش واحد فيكم imposteur، نتوما زوج هما اللي خسرتو. ايوا صح، للزوج رياسو سبحان الله، امين واسلام للزوج رياسو عليه مين قلت لهم نتوما صح. انا غادي باش فاش غادي نروح في امين بودور اللي نطق من نوض ال imposteur، ما عجبتنيش انا. OK استعرضتي ربحت، اعطيه المايك. تفضل امين، شو كنت؟ جبدوني منيتك. فاقوا. اسفي، فاقوا بيا اسفي. ها هو مالك هو اللي حطها. صارت حل الهاتف. round 3 اسفي. انت حطيتها. لا ضحك. مالك. اسلام مالك. مالك. بعد إقصاء كل من نبيل وأديبو في الجولة الأولى والثانية على التوالي، نروحوا للجولة الثالثة. نعطوهم يخيروا، نشوفوا شكون المتهم وشكون المتحرك، و est-ce que يعرفه ما يعرفهش. ارقدوا. خيرنا واحد من المشاركين باش يولي متحري. أرغد صحيت نوض الفيلاج. تفضل سي أمين، تفضل جيري النقاشات تاوعك، اكتشف لنا شكون هو ها partie سهلة. المتهم اللي حطها عندك. سهلة سهلة. انا نعرف شكون imposteur، انا وين عندي تدخل ثاني، انا ثاني نعرف شكون. عجباتك هذه صح؟ هذا اللي سيف الدين. شوف بودور، زعما ننجم ندير لك لقطة هكا ماشي شابه، نقعد ايزيتي ايا وخليك تحصلها فيا وتخرج. زعما هذه الكاميرا اللي يقعدوا يتفرجوا فينا يعرف est-ce que راني نذكر فيك ولا مانيش نذكر فيك. شوف باه تتوسوس لي وتعطيني ال analyse انا الاول عشان راني عارف انت بلي راك حاسبني انا. باه توسوس لي زعما نركز عليها ونزيد نخرجك. باه توسوس لي تعطيني انا نهدر كما قال لك اسلام قبيلة، نغني لك غناء تاع شمامي اش راني حافظ غناء تاع شمامي. ذروك انا تعطيني الاول نهدر عشان انا جاي هالدار. علاش جاي هالدار؟ لقطة اللي نضنا مالك شافيك، كان عارف بلي غادي تتحط عندك، ما كانش ما عندناش détails. شو هذه؟ نحن نهضر normal. تنجم تهضر. لا مالك راقد، ماشي كي اللقطة كي نوضنا مالك مازال راقد. مازال راقد. ايا وكي ناض شافيك. انا قص يدي قبل، هو كان راقد، انا مديت يدي، كنت عارف غادي يحطوها عندي. اي صح. هي باش نعطيك هذه النقطة نصححها لك. اي صاي سما درك كي بان لك مالك. وشكون اللي قال لك بلي راني موسوس لك انا انت؟ لا راك عطيتني نهضر الاول. لا انت في 3 ليالي، انت مسهل لي دروك راك في 3 ليالي. انا كنت اسبي، هي راك تحط تقول لهم غير امين بوضو امين بوضو امين بوضو. parce que علاه impossible دروك تحطها عندي، انا عارف شنو. ما كنتش concentré معانا. قال لك هو راك في 3 ليالي من الليلة الاولى. راني نقول deux jours. لا 3، هذه الثالثة. تاع نبيل الاولى، تاع نبيل وزوجك الاولى ما كنتش concentré معانا، غلطت في الهضرة اكيزيتك. الزوجة غلطت في الهضرة اكيزيتك. impossible تحطها عندي. صاي يسمى الهضرة. لا نعرف الشيء كاين. يعطيك الصحة. ما تقولش موسوس. لا كي عطيتني نهضر الاول اش normalement نتا شغل على الاقل تخليني analyser لك. كيما طلعتك اسفين قادر نهودك. واه اش تخرج كي تهودني؟ لا non مشكل ما خاسر والو. عادي سهلة. حاجة واحدة اخرى. حاجة واحدة اخرى، راه عندك 50 ما بين مالك واسلام. تبان لي اسلام ما يحطهاش عندك. تبان لي اسلام، انا نقول لك عطيتك remarque، قلت لك مالك ناضي يشوف فيك، هذه تعاونك، هذه اللي نقدر نعاونك به، à part ça ما نجمش نعاونك. لما بغيت تعطينا الاسلام. مليحة. السلام عليكم، ان شاء الله تكون bien. انا واقيلا ليك شك فيا، تنوض بيك بالورقة تنوض تشاور. هذه الاولى اللي غادي نبدا لك بها. الزوجة parce que قلت لها راني عاطيك انت اسفي، وهذا كي طاك ال détail عليه قلت له لا كان راقد، يعني هذا clean زعما انا تنوض تشاور، بصح نعطيك débat على الاقل معليش. شفت كي تغيدك سيفدني كي تهضر انت الاول، ينوض الشيخ منا قال له اسلام accusé بلا les arguments، هون accusé بالاحساس. صاحبي مالك شن accusé شن نقول انا ثم ادي بوطي تاع امين clean. تهضر على هذه partie معليش نهضر على اللي قبلها بين profiter ما تدخلش روحك بين clean روحي. كمل هذه حقي هذا débat واعطي الامالك. ما نهضرش سقسيني شخصك تسمع. ما خصني والو انا. صحيح اي جواب. بودور normalement deux nuits اللي فاتوا كنت طايح contre ك، هذه كاينه، كنت طايح contre ك كنت تلعب contre ك وكنت شايف فيك 100%، و nuit اللي قبلها كنت انا l'imposteur ودرت لهم suspect عليك. بصح دروك باش نعاود نطيحها فيك impossible كاع. suspect عند اسلام سيفو خاطيه كاع. اسلام انت ما تقول لي لا احساس لا والو، الخطرة هذه كاع ما كايناش. انت c'est vrai على بالي بليك فاهم صاحبك كيش يلعب وكيش يدور وكاع، بالك انا اللي خاطرتي الاولى اللي نلعب معاكم وكاع، بصح راكم متشحطين بيناتكم. صرات في deux nuits قبل في الشبيبة complet accusé اتكم غير نتوما زوج، ما تحسيش انت حطيتها عنده باش هو يخرج، وما تحسيش ما على باليش. je passe. سيف الدين 50% ماشي عند اسلام واحد، 50% عندك انت واسلام. مالك انا كالع مالك كالع مالك كالع. انا شو اسلام معليش يشاوري انا ازفي. سيف الدين. سيف الدين. لا مالك حطها. لك تعلم لا لا. قول لي شي كاين. لا ماشي انا. سيف اسلام تنوض تشور. صحيت اسلام. اسلام. اسلام تيليمينا. لا حافظ. وصلنا لليلة الرابعه، خرجوا معانا ثلاث لعابه، زوج تاع les SV كانوا clean مساكين، ومتهم واحد اللي جاب امين نيشان. نروحوا للجوله الاخيره، يرقد ال village. ينوض المتهم، شوف الكاميرا، زيد خمم بالك تغلط، confirmer، ما تبدلش هكا زعما رايك ولا. ينوض ال village. تفضل سيدي. تقصي عدو لا تروح. تفضل سيف الدين، انت المتحري، عندك زوج. زوج. انا نجم نعاونك بحاجة، عندك 50% 50%. زيد عاوني نبيل بحاجة. Très bien، ما تعطينيش pourcentage. عارفين على بالي شكون نخلص. 50 50. 50. 50 الاولى مني ماشي مني. 50 زوج هو قال لك من Très très bien جماعة. واحد فيكم راه imposteur. ينوض الزوج يسي غير يكليني روح. زعما لي هي نجم نمدها دروك، زعما انا على بالي شكون هو l'imposteur. انا جيت نجم نديرها. نبدلها. ها نديرها. جنون العظمة هاك شت. جنون العظمة. الله يعطيك الصحة برافو. هذه جنون عظمه عشان على بالي شرات كاين تخمام باينة. يعطيك الصحة سيدي. سعيد شيخ. عبد الملك هو ال cousin تاع اديبو كلينيت لك والضيف ولا نعطيك تاع هذه الحلقة، واول مرة يشارك معنا، اول مرة يبان قدام الكاميرا وما تكومبلكسا ما والو، تما vrai عجبني. مرحبا بك في ال village. ان شاء الله يكون المحتوى عجبكم. اعطونا ارائكم، انتقاداتكم، حاجة عجبتكم، حاجة ما عجبتكمش، ديروا في بالكم بلي نقروا كاع les commentaires اللي راكم ديروهم. شكرا لكم، ننتظر المزيد من الدعم. تحياتي.